Salut شباب, في هذه الفيديو هذا غادي نهضر sur la différenciabilité ديال la fonction a de variables définie par x carré y carré sur x carré plus y carré. Il est qu'un x y différent de 0 0 وعندنا l'image ديال 0 0 هي 0. غادي نهضر sur la différenciabilité في le point 0 0 ونشوفوا la continuité ديال les dérivés partiels. قبل ما نشوفوا la différenciabilité غادي نديروا واحد petit rappel للكل. نديرو رابيل على لا ديفيرونسيابيليتي في لو كا جينيرال ومورا نديرو لا ديفيرونسيابيليتي في R1 ولا R2. On dit que f soit بعدا f une fonction définie من oméga nouvelle في واحد l'espace vectoriel normé f. F est différenciable en A c'est seulement s'il existe une application linéaire et continue telle que f de A plus h moins f de A moins LH égale à petit o ديال h. خاصنا نبينو بأن هذه كتساوي petit o ديال h، يعني خاصنا نبينو بأن f de A plus h moins f de A moins LH elle a la norme de H tend vers 0 lorsque H tend vers 0. نشوفو في R1 من كنكونو في R1 خاص هاد لابليكاسيون تكون غير لينيير. شوفوا مي في لو كا جينيرال من كنكون في ان اسباس دو ديمونسيون انفيني خاص هاد لابليكاسيون هادي لا ديفيرونسيال تكون لينيير اي كونتينيو. وصلوني بزاف ديال لي ميساج في الفيديوهات القدام تيقول لك اودي خصنا تكون عندنا لا لينياريتي. لا ضروري خصك الكونتينيتي. علاش؟ لان خصك ديفيني من بعد لا نورم سوبوردوني. الا بغيتي تبين تخدم بالطاف ولا شي حاجه راه خصك ضروري لا نورم سوبوردوني، يعني خص تكون عندك لا كونتينيتي. في الكا دو ديمونسيون فيني متفقين لا لينياريتي صافي كدوز نيشان. المهم ما عليناش من كنكون في لاسباس دو ديمونسيون فيني باغ اكزومبل R1 هاد لا ديفيرونسيال L appliqué à H هنايا راه فيكتور H1 H2 H1 هي لا somme I allant de 1 à n la dérivée par rapport x I A fois H. هنايا واحد القضية مهمة من كتكون f est différenciable en A راه les dérivés partiels كيكونوا كاينين. les dérivés partiels existent في هذاك لو بوين. وهما باش كنديفينيو هاد لا ديفيرونسيال. وفي لو كا مثلا R2 إذا كان او كتساوي R2 مثلا غادي هي R لا ديفيرونسيال في هاد لو بوين هذا اش هنايا يكون مثلا هو كوبل لان هنايا خدام ب R2 يكون هو اش فوا لو بوين x0 y0 باردون لو بوين A. لو بوين A حتى هو يكون عندنا A1 A2 هادي كتكون هي لا ديفيرونسيال. وهنايا في R2 من تنبغي نبين مثلا f est différenciable pardon en x0 كيكون هو كوبل x0 y0 خاصنا نبينو بان f de x0 plus h moins f de x0 moins h fois x0 y0 moins k x0 y0 هنا لا نورم ديال اش كا خاصنا نبينو هاد ليكسبرسيون طون فير 0 لوسكو اش كا طون فير 0 0. وهادشي هو اللي نبينو دابا بلا ما نطول عليكم. ندوزو نيشان ليكزارسيس نشوفو لابليكاسيون. قبل ما نشوفو لا ديفيرونسيابيليتي نشوفو بعدا لا كونتينيتي لان عندنا
f est différenciable implique f est continu. Ou le contraposé ديال هذه إذا كانت f n'est pas continue في le point A par exemple راه f n'est pas différenciable. أول حاجة نشوفوا لا كونتينويتي يعني إلا ما كانتش عندنا لا كونتينويتي بلا ما نحمقوا راسنا نبقاو نمشيو لي كالكول نشوفوا لي ديريفي بارسيال و سا سير ريان نشوفوا بعدا لا كونتينويتي. هنايا راه باينه كونتينويتي عندنا البرودوي على لا سوم دوغري 4 على دوغري 2 يعني راه كاينه الكونتينويتي. نشوفوا نخدموا بلي كوردوني بولير اون كوردوني بولير. عندنا x égale à r cos θ y égale à r sinus θ θ كاين في r نعوضو هي f r cos θ r sinus θ. غنجيكتي ليكسبرسيون ديال x y في الفونكسيون غتولي عندنا r cos carré θ sinus carré θ على r carré. الماجوري الكوسوسيون بواحد وهادي طون فير زيرو لوسكو r طون فير زيرو لأن من كيكون x y طون فير زيرو r راه حتى هو تيمشي لزيرو لأن r هو الراسين ديال x كاري بلس y كاري دونك لوسكو r طون فير زيرو هادي كتمشي لزيرو et par conséquent f est continu en 0 0. مزيان دابا باش نشوفوا لا ديفيرونسيابيليتي خاصنا اول حاجه نشوفوا لي ديريفي بارسيال في هذا لو بوين هذا 0 0. نشوفوا لا ديريفي بارسيال ديال x بارا ديال 0 0 في x. هنايا راه بلا ما نديريفي بارابور ل x وعاد لا ديريفي بارسيال في هذا لو بوين هذا نحسبوها بالليميت هي الليميت لوسكو x طون فير 0 كنديريفي بارابور ل x هي f دو x 0 موان هنايا 0 0 على x f de x 0 هي 0 moins 0 0 هي 0 هي 0 على x وهذه ايكال à 0 هي الليميت لوسكو x طون فير 0 ديال 0 ايكال à 0. راه ماشي هنايا في هاد ليطاب هادي تقول الليميت ديال 0 على x ونحسب الليميت لا هادي 0 على x راها 0 ايكال à 0 دونك لا ديريفي بارسيال راها كاينه. وعشان لا ديريفي بارسيال بارابور ل y 0 0 هي الليميت لوسكو y طون فير 0 ديال f 0 y موان f 0 0 على y حتى هي نفس الحاجه 0 على y هي 0. دابا من بعد ما حسبنا لي ديريفي بارسيال غنشوفو ندوزو دابا نابليكيو لا ديفينيسيون. دابا باش نبين لا ديفيرونسيابيليتي غادي نتذكروا ديك لا ديفينيسيون اللي خصنا نبينو. بغينا نبينو اف اي ديفيرونسيابل اون x 0 y 0 شنو كنديرو؟ خصنا نبينو بان اف دو x 0 بلس h y 0 بلس k موان f دو x 0 y 0 موان h على لا نورم HK طون فير 0 لوسكو HK طون فير 0 0. هنايا في هاد الحالة هادي x 0 y 0 راه هو البوان 0 0 كان حنا اون ايتودي لا ديفيرونسيابيليتي في البوان 0 0 f est différenciable en 0 0 غنعوض x 0 y 0 ب 0 0 هنايا يمشي x 0 y 0
غتبقى ليا غير اش كا وهنايا لي ديريفي بارسيال راه حسبتهم قبل. هاد لا ديريفي بارسيال بارابور لاكس في بوان 00 ايكالا 0 وهادي ايكالا 0، دونك هادو ما يبقاوش عندي. و اف ديال 00 راه هي 0 حتى هي ما تبقاش، غتبقى عندي غنحسب غير الليميت لوسكو اش كا طون فير 00 ديال اف اش كا على لا نورم ديال اش كا. هنايا ناخدو لا نورم 2 غير باش نسامبليفيو. هنايا ماشي مشكل، ديمونسيون فيني راه كاع لي نورم سون ايكيفالون. غادي نعوض دابا هي ليميت لوسكو اش كا طون فير 00 اف اش كا هي اش كاري كا كاري سور اش كاري بلس كا كاري. لا نورم 2 ديال اش كا هي اش كاري بلس كا كاري 1 سور 2 اللي هي ليميت لوسكو اش كا طون فير 00 ديال اش او كاري كا او كاري على اش او كاري بلس كا او كاري sur 3 sur 2. Devant, nous avons les coordonnées polaires. H égale à R cos θ, K égale R sinus θ. نشد هاد ليكسبرسيون هادي ونعوض H ب R cos θ و K ب R sinus θ. هي تعطيني R 4 كوسينوس كاري θ سينوس كاري θ. وهذه هي ار كاري نماجوري الكوسوسين بالواحد و ار 3 هادي تسامبليفيا غادي تبقى ليا ار وهادي طون فير 0 لوسكو ار طون فير 0 et par conséquent la fonction est différenciable en 0 0 donc f est différenciable en 0 0. Il est vrai qu'il a atteint l'application linéaire, atteint la différentielle في le point 0 0 il y a h fois le point 0 0 plus k fois وهادو راه ديجا حسبناهم راه 0 0 يعني هي 0. Donc la différentielle, l'application linéaire, il y a l'application nulle. Il y a la fonction nulle. D'abord, nous allons étudier la continuité des dérivées partielles في point 0 0. لهذا عندنا أبعدا df la dérivée partielle par rapport à x في point 0 0 égale à 0. دابا نحسبو لا ديريفي بارسيال هنايا من كيكون اكس يكال ديفيرون 0 0 هي 2 اكس يكال كاري هنا اكس كاري بلس يكال كاري او كاري. Non, non, واقيلا غلط. هنايا البرودوي عندي هنايا هادي تسامبليفيا مع هادي وغتبقى ليا 2x y4 sur x carré plus y carré au carré. D'abord, عندنا la dérivée partielle est définie par 2x y4 على x carré plus y carré au carré. Si x, y est différent de 0, 0, égale à 0,
si xy égale à 0, 0. دابا هنايا باش كندرسو لا كونتينيتي ديال لا ديريفي بارسيال بحال كنبغيو نشوفو واش هاد لا فونكسيون اف اي دو كلاس سي 1 يعني هي واش دي ديفيرونسيابل و لي ديريفي بارسيال سون كونتينيو. هنايا اف راه ماشي مشكل عندنا هاد كلاس سي 1 من تيكون اكس y ديفيرون 0 0 هادي كلاس سي 1 على كلاس سي 1 هاد لا فونكسيون راه مزيانه راه البرودوي ديال على بولينوم راه كلاس سي 1 عندنا المشكل غير في 0 0. دابا نشوفو لا كونتينيتي نشوفو واش هاد لا فونكسيون هادي لا ديريفي بارسيال اي كونتينيو في بوين 0 0. غادي نحسبو لا ليميت lorsque x y tend vers 0 0. غادي ندوزو بلي كوردوني بولار. لا ليميت راه كاينه هنايا راه عندنا الدوغري 5 على الدوغري 4 يعني راه غادي يبقى لينا واحد ار الفوق هو اللي يجر كلشي لزيرو. لي كوردوني بولار غنعوض عندي اكس ار بار تيتا و y بار سينوس تيتا هي جوج ار 5 كوسينوس تيتا سينوس 4 تيتا على ار 4 الماجوري الكوسوسيون بواحد هي 2 ار و هادي طون فير 0 لورسك ار طون فير 0. دونك لا ديريفي بارسيال بارابور لاكس في بوين 0 0 اي كونتينيو. و هادشي ما كافيش خصنا نشوفو لا ديريفي بارسيال بارابور ل y. هادي نفس القضيه لان لا فونكسيون هنايا راه سيميتريك بالنسبه ل اكس y. اف ديال اكس y راه هي اف ديال y اكس. هنايا ملي نجيو نديريفيو غادي نلقاو جوج y x 4 على x كاري بلس y كاري و راه كونتينيو في بوين 0 et par conséquent la fonction f est de classe C1. Les dérivées partielles existent et sont continues. Donc f est de classe C1. وهنايا عندنا من واحد لامبليكاسيون من كتكون اف اي دو كلاس سي 1 هذا امبليك كو اف اي ديفيرونسيابل و امبليك كو اف اي كونتينيو. ومن ما كتكونش لا فونكسيون اف ني با ديفيرونسيابل راها ماشي د كلاس سي 1 بلا ما نبقاو نحسبو ونخربقو.